Chers amis, quoi de notre aujourd'hui, c'est Monsieur سيف. النهارده باذن الله هناخد لسون 7 درس مهم جدا وهو ليه علاقه بالدرس اللي فات. هنتعلم ازاي بنصرف الفيرب نفسه، ازاي بنشوف انواع ليه، ازاي كمان بنحطه في الانتروجاسيون والفورم نيجاتيف في صيغه السؤال وصيغه النفي، وهنحل عليهم كمان. فركز معايا جدا جدا جدا. ولو انت طالب ثانويه عامه او داخل باذن الله على مرحله الثانوي، فالدروس دي والكورس ده هيكون مناسب جدا جدا بالنسبه لك. ممكن هو يكون ده الاساس بتاعك ان شاء الله في مرحله الثانوي كامله باذن الله. دونك ركز معايا جدا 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 في الدرس ده، كشكولك وقلمك، وتواصل معانا لو انت واقف قدامك اي مشكله. يلا بينا. دونك زي ما قلنا في المقدمه، احنا اتعلمنا المره اللي فاتت الشكل بتاع البروميوم كوب، شكله عامل ازاي. النهارده باذن الله هنتعلم وهناخد اكزامبل اكتر عن ازاي بنصرف بقى، ازاي بنعمل له كده ادابتي، ازاي بنتولف عليه. دونك هنا بنقول لنا جو بارل، tu parles, il ou elle parle. ممتاز. طب ايه تكملته؟ بص كده في البوات ده بيقول لنا parler, je parle français, tu parles anglais, il ou elle parle russe, nous parlons italien, vous parlez chinois, il ou elle parle allemand. ممتاز جدا. يبقى في حاجه معينه مرتبطه بده كله اللي هو فيرب بارلي. اذا انا هنا بعمل ايه؟ فيرب بارلي ده اسمه الراديكال، ده الاصل بتاعه. بشيل الاو ار وبحط الاو، او اس، او، او ان اس، او زد، او ان تي. ممتاز ممتاز. بعد كده بغير اللون ده وبخليه لون ازرق هنا وهنا، بس الشكل المختلف تماما في البرونونسياسيون. يبقى دولت ده معين كده بخصوصا، ده مختلف في البرونونسياسيون. يبقى ده كله c'est la même prononciation. بقول je parle, tu parles, il ou elle parle, nous parlons, vous parlez. إذا ده كله مع الفيربات يا مسيو، ده كله مع كل الفيربات. وي بيان سور، الحمد لله. داكور، فده مسهل علينا. تعال نبص كده. je mange, tu manges, il ou elle mange, nous mangeons, vous mangez, il ou elle mange. ممتاز جدا جدا جدا. تعال نبص هنا. je parle، يبقى احنا مسحنا حرف الاو. sans mieux، الاو اس sans mieux، parler، sans mieux، parle، parle، كله نفس الصوت. يبقى اي je parle، tu parles، il ou elle parle. معايا ده اتنين بس، nous و vous. nous parlons، vous parlez. وبعد كده il ou elle avec s parle. ممتاز. هنتعلم بقى وهنحط الكلام ده كله في الانتروجاسيون، في الانتروجاسيون والنيجاسيون. ولكن قبل ما نبدا فيهم عاوزين ناخد فيرب مثلا زي فيرب ايمي. j'aime، ردد ورايا. tu aimes، il ou elle aime، nous aimons، vous aimez، il ou elle aime. الاو ان تي سو ne prononce pas زي ما تعودنا. verbe habiter، j'habite، tu habites، il ou elle habite، nous habitons، vous habitez، il ou elle habite. الاو ان تي سو ne prononce pas. ممتاز جدا. نفس الصوت ولكن مع ده نو والفو. نكمل تاني. je regarde، je regarde، tu regardes، il ou elle regarde، nous regardons، vous regardez، il ou elle regarde. ممتاز. تعالوا نبص هنا. الان هنا مثلا محمد وانا، لورو وانا واموا، on parle russe، احنا. يبقى ان هنا محلها نو. en général برضه يبقى en russe on parle russe. يبقى بتيجي بحالتين. en تيجي comme nous نحن، و en général عامة الناس tout le monde d'accord بيتكلموا روس. يعني مثلا en Égypte on parle l'arabe، بنتكلم عربي comme ça. الانتروجاتيف او انتروجاسيون اللي هي صيغه الاسئله، والنيجاسيون مع بعض برضه، وهنعملها ريفيزيون. هي دي ريفيزيون. دونك الانتروجاسيون، اول سؤال معانا نسمع كده. vous parlez anglais، oui ولا non؟ vous parlez anglais؟ oui très bien. يبقى اقول مثلا oui او non. يبقى هنا بيقول لنا non je ne parlais pas anglais، انا مش بتكلم انجلي. numéro 2. vous habitez en France، vous habitez en France، vous vous habitez en France. هنا بيقول لنا non je n'habite pas en France. numéro 4. est-ce que Marie travaille؟ هي ماري بتشتغل؟ هي مين بتشتغل؟ هي منى بتشتغل؟ فبقول non elle ne travaille pas. اخر كويتش معانا. est-ce que Paul et Max étudiants؟ هل ماكس وبول étudiants؟ non ils n'étudient pas، ils n'étudient pas، هم مش بيشتغلوا.
دونك بناخد هنا برضو موا وما سور، يبقى احنا بنستخدم هنا ايه؟ بنغير على حسب البرونون اللي هو جو والتو والإل والال والنو والفو والإل افيك اس وإل افيك اس. يبقى موا يبقى جو، يبقى هي مش معانا يبقى ال وانا مغمض، يبقى بكتب بس ال وبعد كده الفيرب بصرفه. j'habite dans le centre. Je travaille dans une banque. Je commence، هنا بنزود حرف الاو طبعا. هنا هنزود حرف الاو برضه وهنكتب ال وهنكتب نفس الفيرب. داكور يبقى بنقول j'habite dans le centre. هي elle habite en Bolivie. داكور. او je travaille dans une banque، هي travaille dans une librairie، في مكتبة وهكذا. يبقى انا بستخدم وبعمل بريزونتي، بقدم حد تاني معايا. دونك طبعا ده كويتشن نيميرو سال نيميرو 3 بيقول لنا نصرفه. ده يا ريت يكون ده دوفوار تحله معاك في الكشكول وتصوره وتنزله على الجروب بتاعنا على الفيسبوك، هيكون حاجه كويسه جدا جدا بالنسبه لنا. طبعا نيميرو 2 بيقول لنا اسكو او كاسكو اون في دون اون ديسكوتيك. ديسكوتيك اللي هو عامل زي الديسكو، فبنقول اون دانس. اون بيسين يبقى ايه؟ بنعمل ايه؟ ناج، يبقى ايه؟ اون ناج. دون اون كابين تليفون، كابين تليفون يبقى تليفوني، يبقى اون تليفون. dans un restaurant يبقى manger، يبقى ايه؟ on mange. ممتاز جدا جدا جدا. دونك ده كان الدرس النهارده، مهم جدا جدا على الستراكشر بتاعت المجموعه الاولى. المجموعه الاولى هي بالظبط حرفيا يعني 80% ان ما كانتش 85% من tous les verbes، من جميع الافعال. ومهم جدا جدا تحل مع بعض ونركز جدا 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 على حاجه زي كده. شكرا لكم، اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.